على بركه الله كناخذ كميه الحامض اللي غادي نستعمل وكنضرب ليه غسله مزيانه، ومن بعد كندوز نعصرو. فهنايا من بعد ما كنكمل التعصار ديال هاد الحامض، كناخذ دوك القوالب اللي كنخدموا بهم الشكلاط اولا المول ديال الكونجيلاتور اللي كنخدموا به، وكنبداو تنعمروهم في هذا الحامض هذا، ومن بعد كندخلوهم كونجيلاتور يبردوا. وكنستمر على هذه الطريقه حتى كنكمل الحامض اللي عندي. من بعد ما تعمروا دوك لي مول اللي عندكم غادي تدخلوهم كونجيلاتور وتخليوهم حتى يجمدوا. بالنسبه لهاد القشور كما العاده ما يضيعوش ما يترماوش، غادي ناخذوا شي سطيل ولا قريعه ونديروا فيه الماء والملحه ونرقدوهم فيه، وفاش نشريو ان شاء الله الدجاج نبغيو نغسلوه ناخذوا هاد القشيرات نغسلوا بهم الدجاج، كتبقى فيه ريحه الحامض مزيانه وكيحيد السفوريه من الدجاج، حتى حاجه ما تضيع مع هاديل. هنا من بعد ما خليتهم باتوا في الكونجيلاتور كما كتشوفوا، نعم هاديل ها هما تيتقلعوا، وغادي نقلعهم كاملين ونديرهم في هذا البلاستيك هذا. ها هما لي مرصود الحامض ديالي كاملين كما قلت لكم، غادي نخبعهم في بلاستيك، والنهار اللي غادي نحتاجهم مثلا غادي نشرمل ونحمض خيزو اولا بطاطا اولا بقوله اولا شي حاجه اللي غنحتاج فيها الحامض، فيكفي نجبد واحد المرصو ولا جوج على حسب اللي غادي يكفيني. راه كيبقى هكا ما تيتلاصقوش من بعد لانهم ديجا جامدين، تيبقى مزيان. ونتمنى تستافدوا معايا وتنال اعجابكم هذه الفكره هذه، ونتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله. وبالنسبه للكميه اللي جمدنا في هذا ديال لاكلاص فغادي نجبدوه من الكونجيلاتور ونتسناو عليه شي دقيقات يترخى شويه باش كيخرج، ماشي بحال السيليكون دغيا كيخرج، هادو شويه كنتسناو يذوب واحد شويه عاد كنجبدوه. فانتما من بعد ما كنخليوه يطلق واحد شويه حتى هو كيولي يتحيد لينا بسهوله، وبنفس الطريقه غادي نديرو في ساشي ونلوح الكونجيلاتور. هانتوما كما كتشوفوا دابا كنشرمل الفول، وخديت مرصو ديال الحامض ورميتو صافي حتى ان شاء الله غادي يذوب وغادي يجي الفول مشرمل محمض.